البطيء. أيوة. يلا خلص عليه، ما عم بيروح، ما عم بيروح. ورايح ركض. استعجل على الموت. ما تقرب له على المطبخ لسعيد يا ابو صبحي. تعال تعال. نزل راسك هون بس. ايوه. بدك تكمل لهونيك؟ اقرا الجريدة. نقرا مجلات نحن على اساس مش عم بيقتلوا بعضهم. ليك عم بيساعدك. شاهين، ابوك يا شاهين، ابوك. ابي مين؟ ابي مين؟ ابي ابي قلبك بعده عم يدق. لك روح هلا جيت، هلا جيت. صار له ساعة بيقوس علي، ما شفته؟ ولع ولع.